بدي اياك تقفل باب المصعد وما تخلي حدا يطلع من المنجم. لازم نطلع، يلا بابا. مين انت؟ اسمي داود، واحد من العمال يلي تركتوهم للموت بالمنجم. انكم بعلمك ما رح اترك هالقصة ابدا. حب غير مشروع قريبا على زي ألوان.